بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل مع مثال آخر من نفس كتاب بروفيسور ماكورميك اللي هو Structural Steel. مثال 832. عندنا Statically Determined System، كاميرا هنج من الشمال ورولر من على اليمين وعليها Partial Uniformly Distributed Load جزئي محتل سبان 16 من الاسبان الكليه اللي هي 32، وبيقول لي ان القطاع بتاعك W 18 في 40 والاف يلد 50 كيلو باوند بير سكوير انش. بيقول لك احسب لي قيمه الدبليو نومينال. هنا عندنا السيستم ستاتيكالي ديترمينت، فعشان نحسب له نخليه انستيبل يبقى محتاج ان انا احط هنج، عشان وغالبا دي هتكون الهنج في المنطقه بتاعت الماكسيمم بوزيتيف ديو تو سيمتري، فالهنج او المكان المرشح ليه الهنج هيكون في نص الاسبان. هو اوريدي ستاتيكالي ديترمين سيستم، فبحسب الرياكشن عشان اجيب قيمه المومنت عند النقطه اللي انا المفروض احسب عندها البلاستيك مومنت. زي ما حضرتك شايفين دبليو في 16 ب 16 دبليو، نصهم 8 دبليو نومينال و8 دبليو نومينال شمال. لو عايز احسب البندنج مومنت يبقى من السبورت لغايه الايدج بتاع اليونيفورم لود بيديني جزء خطي لينير 8 دبليو ان في ال 8 ب 64 دبليو ان، ومن الشمال من اليمين ده 64 دبليو ان. بعلق البارابولا اللي هي دبليو نومينال ال تربيع على 8، يعني دبليو نومينال في 16 تربيع على 8. زي ما حضرتك شايفين هتديني الماكسيمم فاليو هنا ب 96 دبليو نومينال. بما ان القطاع عندي 18 في 40 فهنروح للجدول ونجيب الزد اكس بتاعته. الزد اكس بتاعته من الجدول 78.4 انش مكعب. هبتدي احسب الام نومينال بيساوي ام بلاستيك بيساوي اف يلد في الزد اكس، بقسم على 12 زي ما اتعودنا عشان احوله الى فوت كيبس، هيديني 326.666. هنا الام بلاستيك بالستاتيكال سيستم هي كل الكوردينيت اللي هي بتساوي 96 دبليو ان، يبقى ال 96 دبليو ان بتساوي قيمه الام بلاستيك اللي هي ال 326.66، لكنها بتساوي 96 دبليو ان، يبقى الدبليو ان بيساوي ام بلاستيك على ال 96، يعني بتساوي 3.4 كيبس بير فوت. دي بالطريقه اللي هي بتاع الاستاتيكال سيستم لور باوند ثيوري. الطريقه الثانيه اللي هي الابر باوند ثيوري اللي هي بتاعه الميكانيزم. هنا في نقطه مهمه يعني بالنسبه لحضرتك، بما ان اليونيفورم ديستريبيوتد لود بارشال، واحنا بنحسب اكسترنال ورك بيساوي الانترنال ورك، وعاده بيقول لك تحت اليونيفورم لود بتحسب الافريج بتاع الديفليكشن. ده الكلام ده اذا كان اليونيفورم لود اوكيوباينج الاسبان كلها، فبحسب الدلتا عند النص بتاع اليونيفورم ديستريبيوشن وبقسم على 2. طب في حاله البارشال نعمل ايه؟ الاول بس بنشوف موضوع الثيتا. احنا اتفقنا هنا الهنج هينزل الدلتا لتحت، وبالتالي الميكانيزم بتاع الكولابس هيبقى عامل كده. بما انه سيمتريكال هيبقى الثيتا هنا هي الثيتا هنا، وقيمه كل واحده فيهم بتساوي دلتا على 16، وبالتالي هنا الام بي في 2 ثيتا ده يمثل الانترنال ورك. النقطه بتاعه الاكسترنال ورك، طيب ايه هو الافريج اللي بحسب عنه؟ فنقلا من كتاب مستر بابيكاتي بيقول لك انه في حاله البارشيال يونيفورم لود خد الاسبان اعمل له يونيفورم ديستريبيوت على الكل، والمكان الفاضي اعمل له خصمه. يعني دلوقتي هتاخد الجزء ده انه لودد على كل الاسبان، واما الجزء الثاني فهنخصم من هنا وبنخصم من هنا.
طيب ده هنقدر نحسب الاكسترنال ورك ازاي؟ فقال لك دلوقتي عندي المثلث اهو، عندي اليونيفورم ديستريبيوتد لود في الاسبان، فهقول الافريج هيساوي الدبليو نومينال في ال 32 في دلتا على الاثنين. لغايه دلوقتي هنا مفيش مشكله. تعالى بقى نشوف الحته دي، الحته اللي على اليمين والشمال سيمتريكال، بس اللود يونيفورم ديستريبيوتد لود اكتنج ابورد بيأثر لفوق. الايدج بتاع نهايه اليونيفورميتي بيساوي ايه؟ الاسبان بتاعه 8، وانا عندي هنا النص الاسبان الكبير 16، يبقى هنا كاني عندي دلتا على 2. يبقى هرجع اخصم قيمه اللود ده اللي هو عباره عن دبليو في ال8 في الافريج بتاع الديفليكشن هيبقى دلتا على 2 في نص. تعال نشوف كده، يبقى دبليو ان كبير في سبان 32 في دلتا على 2 ناقص 2، عندي واحده يمين وواحده شمال اكتنج ابورد في الاسبان بتاع كل واحده 8 في الافريج بتاع الدلتا اللي هو هيبقى دلتا على الاربعه. عندي 16 دبليو ان دلتا ناقص عندي هنا 4 طرد وعندي هنا 16، يبقى هنا ناقص 4، يبقى عندي 12 دبليو ان دلتا. ده القيمه بتاعه الاكسترنال. القيمه بتاعه الانترنال هي عباره عن ام بي في 2 ثيتا لكل ثيتا دلتا على 16، يبقى 2 ام بي دلتا على 16 بتساوي 12 دبليو ان دلتا. يبقى الدبليو ان هتساوي ايه؟ الدلتا طارت مع الدلتا الاول، يبقى عندي 2 ام بي على 12 في 16 اللي هم 8 في 96، 8 في 12 في 96، بقت ام بي على 96. الام بي هو 326 من 100 على 96 يديني 3.4 اللي هي نفس القيمة اللي حسبناها باستعمال statistical method. طب تعالى انت تتخيل نفس المسألة ونحلها ونحسب القيمة إذا كان الإسبان يحتل نص، إذا كان اليونيفورم لود يحتل نص الإسبان من الناحية الشمال. نفس الكلام دبليو 18 في 40 والاف فيلد 50 كيلو اس اي. مطلوب ان احنا نحسب دبليو نومينال فاليو في هذه الحالة. هنا بقى النقطة بتاعت عايزين نحسب البندنج مومنت البوزيتيف وندور على أقصى قيمة عشان نعمل اساينمنت الام بلاستيك. نتيجة البندنج مومنت هنا لازم ادور على هنا بارابولا، لازم ادور على الماكسيمم فاليو. فمن الاستاتيكال سيستم عندي الرياكشن اللي هو 12 على الشمال و4 على اليمين. ليه؟ لان عندي هنا دبليو ان في 16 ب 16 في نص هنا 8 من الرايت سبان 8 زائد 16 ب 24، يبقى قيمة الرياكشن اللي على الشمال بتساوي 16 دبليو ان في 24 على ال 32 يديني 12، والرياكشن عند الناحية الثانية 4. بحسب المومنت هنا لأن أنا مش عارف فين الماكسيمم، فلازم أحسب الام اكس بدلالة الاكس وأجيب الام بلاستيك عن طريق التفاضل. يبقى الجزء الأولاني في البندنج مومنت اللي هو الجزء الخطي اللي هو عبارة عن 4 دبليو في 16 ب 64، وده الجزء الأولاني الصفر، وهنا البارابولا. بس فين أنا بنزل دبليو ار تربيع على 8، بس فين المكان الماكسيمم؟ يعني ممكن تجيبه بطريقتين، إن أنت تحسب الحتة اللي الشير عندها بزيرو على بعد اكس، أو الطريقة الثانية إن أنت بتحسب على بعد اكس. فعلى بعد اكس يبقى البندنج مومنت تساوي 12 في اكس ناقص دبليو اكس تربيع على 2 اهو، 12 دبليو ان اكس ناقص دبليو ان اكس تربيع على 2. الام ماكسيمم بتتواجد على مسافة اكس اللي عندها دي ام اكس على دي اكس بتساوي 0، وبالتالي التفاضل ده 12 دبليو ان ناقص 2 على 2 دبليو ان اكس. بنجيب الطرف اليمين والشمال، تطلع ان الاكس هي من الطرف الشمال 12 قدم كمسافة اللي هي 3 اتمان الاسبان. نقدر بقى نعوض في المعادلة بتاعت الام اكس، نقدر نجيب الام بلاستيك
عن طريق ان احنا نقول ان اكس بتساوي 12، يبقى 12 دبليو ان في 12 ناقص دبليو ان في 12 تربيع على الاثنين، يديني الكلام ده 72 دبليو ان. عندي القطاع هم 326 66 تقسيم ال 72 يديني ان الحمل في النومينال بيساوي 54%. هنعمل نفس المثال، نعمل له ميكانيزم ونفس البروسيدور. الاول بنعتبر الجزء اليونيفورملي اللي هو واخد نص الاسبان مكون من جزئين، جزء اليونيفورم ديستريبيوتد لود على كل الاسبان ناقص الجزء ده ابورد عند نص الاسبان الثانيه، فكانه اداني النص اللي على الشمال. ادي الكولابس. تعالى بقى نشوف فين الهنج. الهنج اتفقنا ان هي على بعد 3 اتمان ال او على بعد 12، بيكون عندها ايه؟ اعلى مومنت فاليو والديفليكشن. يبقى هنا هننزل بالديفليكشن ونوصل الطرفين، يبقى عندي من الطرف الشمال ثيتا ومن الطرف اليمين ثيتا واحد، وهنا ما عنديش غير الام بلاستيك كانترنال في ثيتا زائد ثيتا واحد. الثيتا بتساوي دلتا على 12 والثيتا واحد بتساوي دلتا على 20. تعال نشوف الاكسترنال الاول. ايه الافريج بتاع ده؟ الافريج بتاع ده هو WNL في دلتا على 2. لو اعتبرت ان انت اليونيفورم اللي من هنا لهنا كنت هتاخد الافريج هو دلتا على 2، وسوبر بوزيشن يونيفورم اللي هو تكمل الباقي كنت برضه هتضرب في دلتا على 2 كافريج. وبالتالي يبقى هنا WN في ال 32 في دلتا على 2 ناقص. تعالى بقى نشوف الجزء ده. بحسب الديفليكشن عند الطرف الشمال اللي هو على بعد 16. لو مشيت هنا ال 16 انا عندي المسافه دي 20، يبقى 16 على 20 في الدلتا يديني الدلتا عند النقطه سي، اللي هي يبقى 16 على 20 دلتا. بجيب الافريج بتاعها 16 على 20 يعني 8/10. بجيب الافريج بتاعها بقول WN في ال 16 في الافريج اللي هو 4/10 دلتا، يبقى الدبليو اكسترنال يساوي من هنا 16 دبليو ناقص عندي هنا 16 على 2 ب8 في 8/10 اديني 6/4، يبقى 16 ناقص 6/4 اديني دبليو اكسترنال 9.6 دبليو ان في الدلتا. تعالى بقى نشوف الجزء الانترنال. ام بي في ثيتا زائد ثيتا واحد، مجموع الاثنين دول بيساوي 32 على حاصل ضرب ال 12 في ال 20. بنعمل له مساواة بال 9.6 دبليو ان، يعني دبليو ان بيساوي 32 دلتا طارت مع الدلتا مقسومة على 12 على 20 تقسيمة ال 9.6 يديني 54% كبس برفوت، اللي هي نفس النتيجة اللي حصلنا عليها استعمل statical system. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.